السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نور الله. يا حاضري شريف شيخ جناد باباجي رحمة الله عليه. يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض. خليفة سيف دي الشيخ جناد باباجي رحمة الله عليه. خليفة محمد سليم سيف دي الله دي ولا جندون وركي وصيحة تندرستي دي ولا وركي. آمين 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 آمين. يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض. मूवी बन गई मूवी बन गई। कौन सा ये पहले से ही बता